ما حكم تخصيص شهر رجب بعمرة أو صيام أو أي عمل صالح، وهل له ميزة عن سواه من الأشهر الحرم؟ ليس لشهر رجب ميزة عن سواه من الأشهر الحرم، ولا يخص لا بعمرة ولا بصيام ولا بصلاة ولا بقراءة القرآن، بل هو كغيره من الأشهر الحرم. وكل الأحاديث الواردة في فضله، يعني في فضل الصلاة فيه أو الصوم فيه، فإنها ضعيفة لا يبنى عليها حكم شرعي. نعم.